عزيزي المشاهد، مين فينا يقدر ينسى أيام المدرسة بأوقاتها الحلوة وكمان الصعبة؟ أيام المدرسة كان ليها طعم جميل جدا، بالرغم من إن كان ممكن نكون شفنا أوقات صعبة أو حتى تعرضنا للتنمر، لكن مين فينا يقدر ينسى أيام المذاكرة مع أصحابنا كل يوم في بيت واحد، والخروج والتجمع في أيام الأجازات، والرحلات الجميلة والأنشطة المدرسية ولعب الكورة؟ لكن الأكيد إن محدش فينا يقدر ينسى أول بنت جميلة خطفت عينك، أو أول ولد حسيتي من ناحيته بمشاعر جميلة بريئة. تعالوا بينا نشوف قصة شارلي. بالرغم من الصدمات اللي عدى بيها وظروفه الصعبة والأوقات الوحشة، لكن وقع في غرام أجمل بنت في المدرسة، بالرغم من إنها كانت أكبر منه في السن، وعاش معاها أجمل أوقات مدرسته. أهلا وسهلا بيكم صحابي وحبايبي ملوك الأفلام في حلقة جديدة وفيلم جديد. النهاردة هنتكلم عن فيلم الرومانسية والدراما The Perks of Being a Wallflower. لكن أحب أفكرك يا صديقي إنك لو لسه ما اشتركتش في القناة فأنت فعلا فايتك كتير جدا، وأشجعك تشترك معانا دلوقتي وكمان تفعل زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. اشتركتوا خلاص؟ يلا بينا نبدأ. الفيلم بيبدأ مع تشارلي وهو بيكتب رسالة لصديقه وبيقول له انه خلاص قرر يتغير، ولو شافه دلوقتي مش هيقول ان ده تشارلي بتاع زمان اللي كان مصاب باكتئاب حاد وبيتعالج في مصحة نفسية. تشارلي بيبدأ المدرسة الثانوية وبيحكي لصاحبه عن أول يوم مدرسة، وإنه كان لوحده تماما ومش عارف يعمل صحاب. حتى أخته وحبيبها اللي كانوا في آخر سنة مرضوش يخلوه يقعد معاهم لأنه لسه في سنة أولى، وصاحبته سوزان اللي كانوا صحاب جدا في المدرسة الإعدادية بطلت تكلمه أو حتى تسلم عليه. وفي أول حصة لصف النجارة بيشوف باتريك، الطالب اللي في السنة الأخيرة واللي دايما بيسقط في المادة دي، لكنه مش هيتخرج إلا لما ينجح في المادة دي. باتريك كان لطيف جدا وحاول إنه يرحب بالطلاب الجداد بطريقة كوميدية ويحسسهم إن هم مرحب بيهم وسطهم، فراح رسم دقن الأستاذ بتاعهم وبدأ يقلده وكان كله بيضحك ومبسوط. وفجأة بيدخل الأستاذ وبيدي لباتريك لقبه الجديد ولا حاجة. أيوه، هو كان اسمه كده ولا حاجة. وتشارلي بيعجبه باتريك جدا. بعد كده بيروح يحضر حصة الأدب الإنجليزي اللي بيديها مستر أندرسون، وكان بيسألهم أسئلة عن الأدب الإنجليزي، وتشارلي كان عارف كل الإجابات لكنه كان خجول جدا وما كانش بيجاوب ولا بيرفع إيده. بعد الحصة ما خلصت أندرسون سأله أنت ليه ما كنتش بتجاوب ولا بترفع إيدك، وتعرفوا على بعض. وأندرسون كان لطيف جدا مع تشارلي وتصاحبه. لما بيروح البيت بيلاقي إن ديريك حبيب كانديس أخته عنده في البيت وبيتعشوا سوا. تاني يوم في المدرسة تشارلي قاعد بيتغدى لوحده وكان زعلان جدا، وبعد المدرسة راح يتفرج على ماتش كرة القدم الأمريكية بتاع فريق مدرسته، ولما بيبص وراه بيشوف باتريك قاعد بيتفرج، فبيقرر انه يغير مكانه ويروح يقعد قريب منه. بعد كده بيتشجع شويه وقرر يتكلم معاه وتعرفوا على بعض، وباتريك طلب منه يجي يقعد جنبه. بعد كده بتدخل عليهم سام، واول ما شافها تشارلي على طول اتشد ليها. باتريك عرفهم على بعض، وسام كانت لذيذه جدا ومرحه ومتفائله وبتضحك طول الوقت. وبعد الماتش راحوا هما الثلاثه يتعشوا سوا. تشارلي كان فاكر ان سام وباتريك مرتبطين، ولما سالهم اديلكم كام سنه بتحبوا بعض ضحكوا وقالوا له احنا زي الاخوات، لان ام سام متجوزه ابو باتريك. وقضوا وقت لطيف جدا في المطعم وبعد كده روحوا. لما تشارلي بيروح بيلاقي ان اخته وحبيبها بيتخانقوا، وراح حبيبها ضربها بالقلم، فراح دخل عليهم الاوضه بسرعه علشان يدافع عن اخته. راحت طلبت منه يخرج وقالت له ما يقلقش هي هتتصرف معاه. بعد شويه بيشوف حبيبها وهو ماشي بعد ما اتصالحوا، ولما دخلت قال لها انت ليه بتقبلي على نفسك المعامله دي، وبدا يفتكر بعض المشاهد من الصدمه اللي عدى بيها وهو صغير، وافتكر عمته اللي كان بيحبها جدا وهي بتزورهم. تاني يوم في حفله المدرسه تشارلي شاف سام وباتريك وهم بيرقصوا سوا فتشجع وراح رقص معاهم، وبعد الحفله راحوا يكملوا سهرتهم عند واحد صاحبهم، وباتريك عرفوا على بقيه الشله ماري واليس. بعد كده قعدوا يتكلموا سوا ويتعرفوا على بعض، وعزموا عليه بكيكه شوكولاته لكن معموله بالحشيش، وتشارلي اكل منها كتير واتسطل على الاخر بس كده، واستلموه وطلعوه على المسرح وقعد يضحك ويهزر كتير وكلهم اعجبوا بيه. وسام سالته انت نفسك في ايه دلوقتي يا تشارلي؟ قال لها نفسي في ميلك تشيك يا سماسيمو. لما راحت تعمله ميلك تشيك سالته اذا كان عنده صحاب، فقال لها انه عنده صاحب واحد بس واسمه مايكل، لكنه ضرب نفسه بالنار الصيف اللي فات وانتحر. تشارلي صعب جدا على سام وكانت قلقانه على مشاعره وخايفه عليه جدا. بعد كده قام راح الحمام. بعد شويه سام راحت قالت لباتريك على اللي حكاه لها تشارلي، وقالت له انها حاسه ان تشارلي ما عندوش اي صحاب. باتريك وسام كانوا معجبين جدا بتشارلي، وقرر انه يرحب بتشارلي كصديق ليهم وعضو من مجموعتهم. وهم مروحين كانوا بيسمعوا اغاني واشتغلت اغنيه حلوه قوي، وسام كانت مبسوطه جدا وخرجت من فتحه السقف وسابت نفسها للهوا وللحياه. تاني يوم تشارلي كان قاعد بيذاكر وهو مقبل جدا على الحياه وبيسمع مزيكا. في المدرسه كان بياخد كتب وروايات من الاستاذ
الاستاذ اندرسون ويقراها ويكتب له عنها تقرير كل يوم. وكان بيقضي وقته مع باتريك وسام والشله بعد ما كان بيقعد لوحده ومحدش عارفه. وسام حكت له ان باتريك كان بيمر بظروف وحشه قوي السنه اللي فاتت، وهو كمان عرف عن سام انها في السنه الاولى ليها في المدرسه كانت سمعتها وحشه جدا وسط الطلبه، لان الطلاب الاكبر منها كانوا بيضحكوا عليها ويخلوها تسكر وبيستغلوها، لكنه ما اهتمش بسمعتها وقرر انه ما يحكمش عليها. كم مره حكمنا على ناس من مجرد مظهرهم او من مجرد اشاعات سمعناها عليهم، لكن لما بنقرب منهم وبنعرفهم بنكتشف انهم ناس جميله جدا وقلوبهم صافيه. تشارلي راح حضر مسرحيه لباتريك وسام وكان مبسوط جدا، وفي يوم وهم متجمعين عند صاحبتهم ماري كل الشله جابوا درجات كويسه وهيقدروا يدخلوا الكليات اللي عاوزينها ما عدا سام، وكانت متضايقه جدا. فتشارلي وعدها انه هيساعدها في المذاكره لانه كان شاطر، وادالها شريط مسجل لها عليه شويه اغاني. بعد كده سابته وراحت رقصت مع حبيبها كريج اللي كان طالب في الجامعه. في المدرسه تشارلي بيشوف ان اخته متعلقه قوي بحبيبها اللي بيعاملها وحش جدا، فراح سال استاذ اندرسون وقال له هو ليه الناس الكويسه بيتعلقوا وبيختاروا بناس وحشين قوي بيعاملوهم وحش؟ فراح قال له ان احنا بس بنقبل الحب اللي احنا بنفتكر اننا نستحقه. بعد كده راح قابل سام في المطعم وبداوا يذاكروا سوا وكان مبسوط قوي وهو بيقضي وقت معاها. تاني يوم راح طلب من باباه فلوس علشان هو واصحابه هيجيبوا لبعض هدايا بمناسبه الكريسماس. تاني يوم في حصه النجاره كل الطلبه كانوا عاملين مشروع ساعات حلو قوي ما عدا باتريك، كان عامل ساعه مضحكه قوي يا جماعه، والاستاذ كان عاوز يسقطه. فراح باتريك بص له وقال له بص يا نجم لو سقطتني هتلبسني السنه اللي جايه. فراح الاستاذ منجحه باقل درجه وكان مبسوط جدا وخرجوا يحتفلوا سوا. وكمان سام امتحن التاني وجاب الدرجه كويسه قوي وهتدخل الكليه اللي نفسها فيها. وهما بيحتفلوا بالكريسماس وبيتبادلوا الهدايا كلهم اشتركوا وجابوا لتشارلي بدله حلوه قوي، وقالوا له انه لازم الكتاب الكبار يلبسوا ويتشيكوا، ودخل الحمام يغير ويلبس البدله. وسام لقى تشارلي جايب لها اسطوانه اغاني قديمه لفرقه هي بتحبها جدا ودخل لها مبسوطه قوي. تشارلي لما خرج من الحمام لابس ومتشيك كلهم اعجبوا بيه خصوصا سام. بعد كده سام خدته ودخل اوضتها وقالت له انها جايبه له هديه مميزه قوي، آلة كاتبه قديمه، فشكرها جدا وكان مش عارف يقول لها ايه من كتر الفرحه. بعد كده سالته اذا كان حب قبل كده، قال لها لا، فحكت له وقالت له انها اول حد حبته في حياتها كان صديق ابوها، وانها كمان عملت اخطاء كتير قوي وهي صغيره وندمان عليها، لكنها مش هتسيب الماضي يمنعها انها تعيش حياتها. وقالت له انها بتحب كريك حبيبها لكنها عاوزه تطمن ان اول بنت تقرب منه تبقى بتحبه بجد، وراحت قربت منه وبسته وقالت له انها بتحبه جدا وهو كمان قال لها انه بيحبها. بعد كده تشارلي بيروح ولقى ان اخوه رجع من الكليه علشان يحتفل معاهم بالكريسماس وبعيد ميلاد تشارلي في نفس الوقت. بعد كده اخوه الكبير قعد معاه واطمن على حالته فقال له انه احسن من قبل كده وبقى عنده صحاب، وحكى له عن سام وانه متعلق بيها قوي. تاني يوم راح الكنيسه مع عيلته وبعد كده راح يحتفل مع صحابه وضرب مخدرات معاهم. بعد كده سام خرجت من البيت لقيته بيجري في التلج قدام البيت، فسالته انت كويس؟ قال لها ايوه، وادت له نضاره هديه. لما دخل معاها البيت حس انه تعبان ومش في وعيه وبدا يتعب تاني، وخرج بره ونام في التلج وقعد يفتكر اليوم اللي عمته عملت فيه حادثه، وكان يوم عيد. عمته كانت اقرب حد ليه في الدنيا وموتها اللي سبب له صدمه كبيره. تاني يوم صحي لقى نفسه في المستشفى والبوليس واعتذر لهم انه اخذ مخدرات ووعدهم انه مش هيعمل كده تاني. في يوم من الايام الشله كان عندها عرض مسرحي وكريج اعتذر انه مش هيقدر يجي، فميري قالت لتشارلي قوم اقلع بقى يا معلم علشان هتعمل دور براد. وفعلا قدم معاهم المسرحيه واتبسط جدا. وبعد المسرحيه ميري قالت له انها عاوزاه يحضر معاه حفله التخرج وانها معجبه بيه فوافق. في يوم الحفله ميري بتعدي عليه في البيت وبيتصوروا كلهم سوا وبياخدها وبيروحوا الحفله سوا وبيرقصوا، وهو هناك لقى سام واقفه لوحدها فراح وقف معاها، فقالت له ان كريج رفض انه يحضر الحفله معاها. بعد الحفله راح مع ميري البيت واهلها ما كانوش موجودين وقضوا الوقت سوا، وميري قالت له انها معجبه بيه جدا، لكن فجاه اهلها بيطبوا عليهم فراحوا قاموا مشوا ووصلته البيت. تاني يوم بعد المدرسه تشارلي بيحكي ان ميري ما كانتش سايباه في حاله وكانت لازقاله جدا، وهو ما كانش معجب بيها قوي لكن كان محرج يقول لها انه عاوز يسيبها، وهي كانت خانقاه وابوه نصحه انه لازم يبعد عنها. في يوم هما متجمعين عند واحد صاحبهم وبيلعبوا لعبه الصراحه او التحدي. باتريك اتحداه انه يبوس اجمل بنت في الاوضه، فالطبيعي انه يبوس حبيبته ميري، لكنه راح لف وباس سام، فميري اتخضت جدا من اللي عمله وزعلت ومشيت، وسام قالت له انت ليه عملت كده؟ باتريك خده وخرجوا وقال له انه زمان كان في مشاكل بين سام وميري علشان كده الوضع مش لطيف خالص بعد اللي هو عمله، وطلب منه يمشي ويسيبهم شويه لحد لما يهدوا. تشارلي بيكتب لصاحبه انه اديله اسبوعين ما شافش صحابه ورجع يبقى لوحده تاني، وفي يوم حاول يتصل بميري علشان يعتذر لها فطلبت منه ما يتصلش باي حد فيهم تاني ويبطل يحرج نفسه.
في يوم وهو قاعد مع صاحبه بوب حكاله ان براد وباتريك اتخانقوا. تاني يوم في المدرسه تشارلي راح يطمن على باتريك، لكن باتريك بيتجاهله تماما. وهما بيتغدوا صحاب براد اتنمروا على باتريك وشتموه، فراح لهم وشتمهم. بعد كده براد شتموه فراح له وضربه. راح صحاب براد كتفوه ونزلوا فيه ضرب. سام طلعت تجري عليه لكن ما عرفتش تنقذه من ايديهم، وفجاه لقوا تشارلي داخل عليهم وراح ضربهم كلهم وانقذ باتريك من ايديهم. لكن تشارلي ما كانش في وعيه وكانه كان بيحلم. بعد المدرسه لقى سام مستنياه بره وشكرته انه انقذ اخوها، وقال لها ينفع نرجع صحاب تاني؟ قالت له ايوه، وخدته وراحوا للشله. وقابل ميري وقالت له انها خلاص مسامحاه وانها ارتبطت بواحد تاني وسعيده جدا معاه. باتريك قال لتشارلي يلا نخرج من هنا، وراحوا لمكان سوا وقعد يحكي له عن حياته وانه تعرض لمواقف صعبه جدا خلى الناس تبعد عنه، ولولا سام واصحابه القريبين منه كان زمانه انتحر. وقرب منه وحضنه وقعد يعيط. تاني يوم لقى رساله جايه لسام واكتشفوا انها اتقبلت في الكليه اللي كان نفسها تدخلها، وفرحوا قوي واحتفلوا كلهم سوا. في اخر يوم في المدرسه بعد حصه الادب تشارلي راح لاندرسون وساله اذا كان ناوي يرجع نيويورك بعد الامتحانات ما خلصت، فقال له لا وهيقعد سنه كمان معاهم في المدرسه. فتشارلي فرح جدا وحضنه وخرج يحتفل سوا مع صحابهم باخر يوم في المدرسه. في حفله التخرج تشارلي راح وكان مبسوط قوي انه قريب من سام اللي اكتشفوا وقتها ان كريك كان بيخونها وسابته. بالليل قعدوا يحتفلوا سوا وتشارلي ادى كل كتبه لسام تقراها وهي مسافره، وطلع معاها اوضتها وقالت له انها قابلت كريك واعتذر لها انه كان بيخونها وانها كانت صح لما انهت علاقتهم. وسالت تشارلي ليه اختارت حد غلط تحبه، فراح قال لها رد الاستاذ اندرسون ان هم بيختاروا الحب اللي فاكرين ان هم يستحقوه. فقالت له انها عارفه انه بيحبها وسالته ليه ما طلبش منها يخرج سوا ابدا. راح تشارلي قال لها انه كان خايف جدا يطلب منها تخرج معاه، وقال لها انه بيحبها جدا وشايفها حاجه كبيره قوي وانه بيتبسط جدا لما بيكون قريب منها. وراح مقرب منها وبسها وقضى الليله معاها. تاني يوم راح يودعها هي وباتريك وهم مسافرين الكليه، وهو مروح البيت كان تعبان جدا وحزين قوي لانهم هيسيبوه لوحده وهيرجع لوحده تاني. وقعد يفتكر الوقت الصعب اللي عدى بيه يوم وفاه عمته. ولما روح اتصل باخته وقال لها انه حاسس ان هو السبب في موت عمته وكان في حاله نفسيه مش طبيعيه خالص. فقلقت عليه جدا وطلبت من صاحبتها يتصلوا بالبوليس ويبعتوه على عنوان البيت. تشارلي بيروح على المطبخ وبيقرب من السكينه لكن البوليس بيوصل وبينقذه. وتاني يوم في المستشفى بتدخل عليه الدكتوره وبتطمن عليه، فراح قال لها انه كويس لكن لازم يخرج لان مصاريف المستشفى دي كتير جدا على اهله. فقالت له انه مش هينفع يخرج غير ما يبقى كويس، وطلبت منه يحكي لها التخيلات اللي بيشوفها وهو صاحي. لكن الكلام كان صعب جدا عليه وقالت له لازم تتكلم علشان تبقى كويس. فبيبدا يحكي لها عن عمته وبنكتشف ان عمته كانت بتعتدي عليه وهو صغير وده ساب له صدمه طول عمره. ولما الدكتوره قالت لاهله ما كانوش مصدقين. لما خرج وروح البيت اهله اعتذروا له لانهم ما كانوش فاهمينه ورجع لحياته الطبيعيه وبدا يتحسن. وفي يوم لقى الباب بيخبط ولقى قدامه باتريك وسام، ولما خرجوا سوا حكوا له عن تجربتهم في الكليه وكانوا مبسوطين وقالوا له ان هو وحشهم جدا. وخرجوا يتمشوا سوا بالعربيه وسام قالت له انها لقت الاغنيه اللي كانوا بيدوروا عليها لما سمعوها وهم في النفق المره اللي فاتت وشغلوها. وتشارلي كان مبسوط جدا وخرج من فتحه السقف وساب نفسه للحياه. وسام قربت منه وبسته وبيحكي وبيقول ان مهما كنت حزين او حصلت لك ظروف صعبه وفاكر انك عباره عن قصه حزينه ما تستسلمش لانك عايش والدنيا دي كلها ملكك. والوقت اللي بتقضيه مع اكتر ناس بتحبهم في حياتك هو اللي بيدي لحياتك طعم وبتحس بعدها انك خالد ومش هتموت ابدا. وبكده يكون فيلمنا خلص. لو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لايك، ولو لسه ما اشتركتش اشجعك جدا تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. اشوفكم في فيلم جديد وفيديو جديد مع ملك الافلام.